هذا سي بون. يا غنبدا. أول حاجة غنشوفوها هي غنشوف هذا البلان ديال ديالي صافي. نو هاد البلان اش غنشوف فيها البرودكسيون جينيرال. Après, un jeu système d'équation linéaire. Troisième axe, un jeu de programmation linéaire. À deux variables, 4, 5. Deux variables. Quatrième axe, un choix à dualité en programmation linéaire. Cinquième axe, un choix l'ordonnancement. Du projet. La première solidité. هذا هو البروغرام ديال الريشيرش اوبيراسيونيل. Programmation linéaire. D'accord? Et là, je vous la relation entre programmation linéaire et sondable. On a un chevaux. Je vois de planification efficace de projet. L'axe, un chevaux sur le temps. Projet en termes de temps. Bon. شنو هي لا ريشيرش اوبيراسيونيل؟ La recherche opérationnelle, il y a, nous نعرفوها comme l'approche scientifique. Résoudre des problèmes, des problèmes de gestion, de décision. نقول لك كيفاش. هو تلقاو به تنحل لنا المشاكل ديال ديسيزيون جيستيون. كيفاش؟ نقدروا نسميو لا recherche opérationnelle management de gestion. صافي. هاد البروبليم باغ اكزومبل عندنا بغيت بالخزازه. الخزازه فيها واحد لا ماشين ا ماشين ان وماشين بي. عندنا واحد برودوي ا برودوي بي. داكور. هاد لا ماشين ا لا ماشين بي هنايا واحد البرودوي ا باش ندير ليه البرودكسيون نيسيسيت واحد 2 heures de travail في ماشين ا ياك 1 heure de travail في ماشين 2. وهذا نديرو ليه 3 heures 4 heures صافي. اي هاد لو برودوي ا ديغاج اون مارج بينيفيسيير سور كو فاريابل باغ اكزومبل دو دي درهم. مثلا عندي برودوي اول خبز ولا عندي بشي ياك وباش ندير هاد الشيء كامل الخبز غادي خصني دو ماشين نستعمل صافي. هذا كتعجبني هذا كتعجبني صافي. وهذا اللي خصني نستعملها 2 سوايع باش ندير الخبز و 3 سوايع باش ندير بشي بلاصه صافي. هنايا هذا تنبيعو ب 10 دراهم تنبيعو باغ اكزومبل ب 6 دراهم صافي. الريشيرش اوبيراسيونيل شنو الهدف ديالها واش بغيت دير؟ هي بدات ديكاجي ليا اش واحد لوبتيمون شي حاجه اوبتيمال فهمتي. كتعطيني خصني نديكاجي اش المارج اوبتيمال ديالي. هنا غادي نحتاجو نستعملو بروغراماسيون لينيير صافي. يعني لا ريشيرش اوبيراسيونيل كتساعدني باش ناخذ واحد دي ديسيزيون راسيونيل داكور ونديكاجي واحد مارج اوبتيمال صافي. واحد مارج بينيفيسيير اوبتيمال. هذا هو الرول ديال الريشيرش اوبيراسيونيل. اولا كتساعدني ماشي غير باش نديكاجي واحد مارج بينيفيسيير اوبتيمال باش ندير واحد البلانيفيكاسيون ندير واحد البروجي. عندي باغ اكزومبل عندي واحد البروجي عنده دات دو ديبي عنده دات دو
دي في ياك وغادي تكون عنده واحد لا دو البروجي ديالي ملي تنبدا حتى تنسالي كنشوف شنو هي الطريق. باغ اكزومبل عندي واحد بحال هكايا نقدر ندوز ليه من هنا نقدر ندوز ليه من هنا نقدر ندوز ليه من هنا نشوف الطريق اللي اقصر طريق باش نسالي البروجي ديالي صافي. كندير ليه واحد بلانيفيكاسيون راسيونال باش نسالي البروجي ديالي صافي. فهنا عرفنا شنو هي لا ريشيرش اوبيراسيونيل داكور. بون دابا نشوفو الديمارش ديال لا ريشيرش اوبيراسيونيل. حنا باقيين دابا هنايا في انتروديكسيون. لا ريشيرش اوبيراسيونيل عندها واحد الديمارش. اول حاجه كنديرها كيخصني يكون عندي واحد البروبليم. خصو يكون عندي بروبليم سيتادير على كاع اونتربريز باغي ندير لا فابريكاسيون ديال واحد البرودوي صافي. لو بروبليم عندي هنا هو اش سواء الماكسيميزي سواء ماكسيميزاسيون نعرف شنو هو ماكسيميزاسيون اولا مينيميزاسيون داكور. الا بغيت ندير لا فابريكاسيون شنو خصني مينيميزي اش لو كو داكور. يعني تنهضر هنا على لو كو مينيميزاسيون لو كو. بغيت نصايب واحد البرودوي ونخرجو نبيعو علاش نهضر بغيت نماكسيميزي البروفي ديالي سي نديجاجي لا مارج بينيفيسيير لا مارج تاكو فاريابل ديال على البرودوي ديالي بغيت نماكسيميزي بروفي. يعني إلا بروبليم علاش نخدمو كامل في الريشيرش اوبيراسيونيل في البارتي الاولى هي سواء الماكسيميزاسيون سواء المينيميزاسيون. لا دابا باغ اكزومبل انت تيقولك انا باغي ندير البرودكسيون ديال البرودوي ا وبرودوي بي صافي. هاد البرودوي ا وبرودوي بي نرجعو ليكزومبل ديالنا تيخدم بواحد الماشينه تندير البرودكسيون بواحد الماشينه. هاد البرودوي ا ولا البرودوي بي هذا نيسيسيت 2 heures دو طرافاي هذا نيسيسيت 3 heures دو طرافاي. نعطيو اكزومبل هذا غير 2 heures نعطيو 2 heures صافي. المارج سور كو فاريابل هنا 20 درهم وهنا 30 درهم مزيان. هنايا كونترانت نديرو باغ اكزومبل 100 يعني شي شنو البرودوي اللي غندير لا فابريكاسيون ديالو شنو هذا بي تيديكاجي فوالا. وعندهم كمان بيريود باش ندير الديغي ديال الفابريكاسيون داكور. يعني تناخذ بي هو اللي تيديكاجي ليا لا مارج. عطيتك غير اكزومبل باش نشوف هنا شنو. هنا تنهضر على الماكسيميزاسيون هنا تنماكسيميزي اش لو بروفيت صافي. إلا كان عندي لي كو تنشوف المينيميزاسيون يعني تنبغي نمينيميزي لو كو ديالي. باغ اكزومبل باغي ندير الكرسي لا فابريكاسيون ديالو خصني نخرجو اقل تكلفه خصني نخرجوها. ولكن الا بغيت ندير لا فابريكاسيون ديال بزاف ديال الكراسه وعندي اختيارات خصني نشوف شكون هما الكراسي اللي غادي يخرجوا لي بزاف المارج بينيفيسيير ديالي ياك صافي مزيان. لا بروميير ايتاب في لا ديمارش ديالنا هي بروبليماتيك. دوزيام ايتاب لا ديمارش ديالنا هي لا موديليزاسيون. شنو غندير بهاد لا موديليزاسيون؟ لا modélisation est structurée autour de 3 étapes. نهضروا على 3 étapes هنا. Étape 1, étape 2, étape 3. L'étape الأولى تمشي خصك الموديليزاسيون هي choix de quoi des variables. Le choix des variables. Deuxième étape, غادي خصني هنايا لا فونكسيون اوبجيكتيف. غنشرحو كل وحده بوحده.
la fonction objective. Et la dernière étape de modélisation, c'est-à-dire sonner les contraintes. Je vais aller au choix des variables. Supposons que, pour la fabrication, j'ai l'exemple d'IN. On va dire la fabrication de produit A et produit B. Le produit A nécessite 2 heures, machine 1. Il nécessite 3 heures, machine 2. Il nécessite par exemple 1 heure, 2 heures. Donc, il y a une contrainte ligne. Une contrainte هي ما خصنيش نفوت 100 ساعة في الماشين 1 وما خصنيش نفوت 50 ساعة في الماشين 2. دابا لي فاريابل هي باش نشوف شحال الكونتيتي اللي غادي ندير لها فابريكاسيون في A و B غاديش نجيو غنخدمها. شوا دي فاريابل تنسوبوزيو ديما تنقولو كو باغ اكزومبل عندي دو فاريابل الا هضرت على دو فاريابل عندي سوبوزون كو X لا كونتيتي هي لا كونتيتي de produits A fabriqués. إلا هضرت على وتندير تنجي تنشوف فاريابل واحد آخر تناخدو Y la quantité de produits B fabriqués. D'accord? La fonction objective. Vraiment soit des variables. Bien? Voilà. جينا عندي شنو قلنا؟ تيخصني ندير واحد لا كونتيتي ديال لي برودوي. باغ اكزومبل عندي كل جار بوز بتي باش نفهمو صافي. عندي هنايا جوج سوايع في الماشين. عندي دابا انا درت اكزومبل وغتفهم. عندي هنا 1 اور في الماشين. عندي هنا ما خصنيش نفوت 100 ساعة. ياك. هنا اش نقول؟ 2 اور في A هي تشوي عندي 2 x لا كونتيتي ديال البرودوي A بلس هاش اللي هي B اللي هي شحال؟ Y لا كونتيتي ديال البرودوي B. مال هذا شنو هي لا كونترانت اللي عندي؟ يعني صغار منه يساوي 100. داكشي علاش نختار؟ فوالا بحال هكا صافي. هنايا نرجع لا فونكسيون اوبجيكتيف. هنا فين خصني نديكاجي لا مارج بينيفيسيير ديالي. نخليوها ليكزومبل ديال ماشين 1 باش نعرفو فين نكتبو. لا فونكسيون اوبجيكتيف. Maintenant, supposons que la marge sur coût variable du produit A égale à 10 dirhams. La marge sur coût variable 15. Donc, il est légitime pour le que par exemple, بدات الموديليزاسيون وخرجنا البروغرام اوبتيمال ولقيت كو باغ اكزومبل كو خصني ندير لا برودكسيون ديال 2 برودوي A, d'accord, et 3 produits B. D'accord? غير اكزومبل مازال حنا ما خدمناش هادشي. باغ اكزومبل بلي لقيت البروغرام اوبتيمال ولقيت كو خصني باش ناخذ واحد لا مارج بينيفيسيير اوبتيمال خصني ندير لا برودكسيون ديال 2 A و 3 B. صافي؟ هنايا شنو هي لا فونكسيون اوبجيكتيف؟ ديما كتكون عندي سوا لا ماكسيميزاسيون ولا مينيميزاسيون. في هذه الحاله شنو تخدم؟ مع الماكسيميزاسيون. دونك كتكون عندي واحد لا فونكسيون اوبجيكتيف ماكس سوا سميها زد البروف كيسميها زد نسميوها زد ايكال كوا. شنو هي لا فونكسيون اوبجيكتيف؟ شنو نبغي نماكسيميزي؟ عندي 10 برودوي A. دونك عندي 10 x راه درت x لا كونتيتي ديال البرودوي صافي بليس كوا 15 y هذه هي لا فونكسيون اوبجيكتيف ا ماكسيميزي. دونك هنايا لقيت 2 برودوي A و 3 برودوي B. اش غندير؟ فوالا
غادي نمشي نضرب جوج فوا 10 بلس 3 فوا 15 صافي مزيان هادي راه فونكسيون اوبجيكتيف دونك كنعاود هادشي كامل البروغراماسيون ديالي هادوك دي دوني تيعطيهم دابا نوصلوا لي زيكزامبل وغاتشوف انا ما بقيتش كنعاود هادشي نعطيكم غير دي مارش اون جينيرال لي كونترانت كاين عندنا دو تيب دو كونترانت شنو كونترانت سواء كاين عندنا لي كونترانت تكنيك لا كونترانت تكنيك اللي فيهم لوغير الماندوف ماتيير بروميير فيهم ماندوف ماتيير بروميير لوغير ايتترا وعندي les contraintes économiques ou bien les contraintes du marché. Contraintes du marché ou bien économiques. Et là, il a par exemple, est-ce que le marché peut absorber toute ma production ou là? كتكون باغ اكزومبل انا بغيت ندير واش المارشي غادي ابسوربي ليا كاع لا برودكسيون اللي غندير حيت ما عندي حتى كونتران هنايا في المارشي ما عندي حتى كونتران ايكونوميك ما قلتش ما خصنيش باغ اكزومبل لا برودوي في لو برودوي اكس برودوي ا ما خصوش يفوت ليا باغ اكزومبل 30 خصو يكون صغر ويساوي 30 باغ اكزومبل يونيتي ما عنديش لا كونتران ما عنديش ايكونوميك لا كونتران دو مارشي صافي هذا هو الديمارش مازال دابا درنا في الديمارش بروبليماتيك بروبليم سواء ماكسيميزاسيون ولا مينيميزاسيون ديما موديليزاسيون كاين 3 زيتاب كاين شوا ديال الفاريابل ضروري هاد الزيتاب كندوزو منهم باش ندير القواعد البروغرام اوبتيمال كنديرو لا فونكسيون اوبجيكتيف وكنديرو لي كونترانت شنو لي كونترانت كاينين تنحطوهم ابخي تندير لا ريزوليسيون ديال لو بروبليم ديالي صافي On a un problème, on a une modélisation, on dit évidemment résolution du problème. Il y a plusieurs méthodes de la résolution du problème. La première méthode de la chauffe, il y a une méthode des facteurs rares. دايرين معكم الفوق ولا لا ميثود دي فاكتور زين هذا نص شويه غنديرو لا دوزيام ميثود لا ميثود غرافيك لا ميثود غرافيك فيها دو ميثود فيها سواء la méthode des droites parallèles. Ouais, la méthode des droites parallèles. Qui a la méthode de recensement ensemble. La méthode de droite parallèle, la méthode de recensement ensemble. Qui est dans la dernière méthode? Il y a la méthode qui est la méthode algébrique ou le simplex. recensement descend. دابا نشوفوا كل وحده بوحدها دابا نعطيكم غير ستريكتور مازال ما بديناش ليه ولا سامبلكس
نستعملوهم بحال وحده باش يكون عندي دو فاريابل. شنو هما لي فاريابل اللي كانوا عندي في الموديليزاسيون اللي درت بين اكس و واي؟ كان عندي اكس و واي وعندي دو فاريابل، تنخدم على دو فاريابل. هاد لا ميثود سامبلكس تنديرها باش يكون عندي بليزيور فاريابل، 3 فاريابل. باش نقلب على هذا البروغرام اوبتيمال ديما تيخصني واحد البروبليم. هاد البروبليم سوا ماكسيميزاسيون سوا مينيميزاسيون. ثاني حاجه تيخصني ندير الموديليزاسيون. الموديليزاسيون تيخصني ندير الشوا ديال الفاريابل ديالي، خصني ندير لا فونكسيون اوبجيكتيف ديالي اللي هي سوا ماكس ولا مين. صافي. والخوازيام ميثود في الموديليزاسيون هي لي كونترانت ايكونوميك وتكنيك. هادشي عارف؟ لا هاد لي كونترانت خاصنا حنا نلقاوهم ولا تيتعطى لي كونترانت يكونوا داكور. troisième étape في هاد الديمارش يكون عندنا ريزوليسيون دو بروبليم. لا ريزوليسيون دو بروبليم قلنا غنشوفو بهاد لا ميثود وغنشوفو فوقاش ما يمكنناش نديرو هاد لا ميثود، داكشي علاش ندوزو لهاد لا ميثود غرافيك، وغنشوفو هنا في البلاصه كنديرو لا ميثود غرافيك سوا كنديرو هاد الحاجه ولا ماشي نديرو هاد الحاجه. راه دو جور غادي يخرجوا لنا نفس الريزولت. إلا ما كانوش عندنا دو فاريابل هاد 3 فاريابل الفوق تيخصني نستعمل هاد، خصني نستعمل لا ميثود سامبلكس. صافي؟ تيحطو دو فاريابل ديما؟ لا ماشي ديما. 3 فاريابل لا ميثود سامبلكس مغاديش نحتاجو نخدمو الجبريكمون، غادي نخدموها بواحد لي طابلو تيحط فيها كيستعمل، نخدموها بواحد لي طابلو غتجيكم مساعدة، منحتاجوش تخدمها كاع لي طابلو نخرجوها ديريكت. قبل ما ندخلو للبروغراماسيون لينيير دو فاريابل غنشوفو بعدا السيستيم ديال ليكواسيون لينيير. كيفاش نديرو السيستيم باش يعاوننا نخدمو في البروغراماسيون لينيير. سيستيم ديال ليكواسيون لينيير. داكشي اللي درنا هنا مفهوم؟ مزيان. Supposons par exemple un duel. Contrainte par exemple un 4x, 10y, voilà, inférieur ou égal à 12. هذه مالها؟ une équation. هذه كتسمى une équation. C'est une équation. أول حاجة باش ندير ريزوليسيون البروبليم ديالي تيخصني نرد لينيكواسيون على شكل ايكواسيون. دابا تكون عندي ايكواسيون خصنا نردها ايكواسيون. كيفاش نردها ايكواسيون؟ إلا رديتها ايكواسيون شنو اللي عندي؟ هي 4x plus y مالا إيكال 12. هاي ولات عندي ايكواسيون، مبقاش عندي ايكواسيون. ديما تكون عندي ليكواسيون هذه هي الكونترانت. داكور؟ وهادو هما الكاتر اللي هضرنا عليهم، حنا غتكون هي ليكواسيون هادي. دابا شنو غندير؟ دوزيام هنا. خلينا هنا. دابا نهضرو على هذا، قبل ما ندوزو ليطاب الثاني، نهضرو على هذا. راه الريزوليسيون ولا البروغرام الريزوليسيون ديال هاد ليكواسيون راه تيكون على شكل كوبل اكس و ايكغيك. تيكون كوبل